روح يمعود، حسبالك جرح بقليبي منك صار، ما مجروح ابد، ما اريد منك رد، ما حبيتك انا وكنت مثل ادوار، ساعة ابيض اصير وياك ساعة اسود، واني بصراحة ما كنت اهواك، لكن مثلت مو قصدي امثل جد. شفتني شلون اكابر بالثلاث ابيات، ما مجروح ابد، لا اريد منك رد، وانت المثلت وياي كوم ادوار، ساعة قليبك ابيض ساعة كلها اسود، وانت اللي اجيت بوقت ردت انساك، توني نسيت وقررت ابعد، اجيت وذكرتني وعدت بي الشوق، اجيت منين اجيت وقلبي مسدد، رديت بغضائي وهم مشيت وياك، لين شفتك الي بلهفة تتودد، شفت عينك مدينة، شفت عينك مدينة وهاجروها الناس، وشفت قلبك ينادي وما يسمع أحد، قلت راجع إلك ومن جديد أهواك، وبنارك أعيش وياك وأتمدد، ولا تزعل قلت أنطيك إيدي بساعة تجفيني وصيها تجفيني بعد أسود، أشوفك بيا تجرح، كنت ما حاجيك أقول مدلل ما كنت أظن تخفض، تضحك لي وأرد بسرعة أضعف بيك، وتجرحني وتصيح بإذني متعمد، يا بارد مشاعر، يا بارد مشاعر، يا ثلج إحساس، وأظن إحساسك أنت من الثلج أبرد، آسف لو جرحتك مرة لو مرتين، ولو ما تشعر أنت إحساسك متجمد، ما أقول لك أكرهك، ما أقول لك أكرهك، روح الله وياك، وما أقول لك أحبك، روح يا معود.